الله كل باسمه ورسمه. الإخوة طلاب العلم، السادة الحضور، وفقنا الله تعالى وإياكم لخدمة الإسلام والمسلمين، وجزى الله تعالى خير ما يجازي به عالما عن أمته فضيلة الشيخ النور المحمدي. أبدع في كلامه عن الإمام المجدد الإمام أحمد رضا خان رضي الله تعالى عنه. الحمد لله الذي بنعمته تدوم الصالحات. الحمد لله الذي بنعمه تدوم الصالحات. إن لم يكن هناك نعمة من الله سبحانه وتعالى فلا صالحات. نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صاحب الجناب الأفخم والنبي الأكرم والحبيب الأعظم سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهم إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. سبحان الله. وقال الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم في حديث نذكر منه جزءا، حيث قال: كل سبب ونسب يوم القيامة مقطوع إلا سبب ونسبي. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. إخوتي أحبتي، كان الله سبحانه وتعالى الأحد الواحد. كان الله سبحانه وتعالى الأحد الواحد. فمعلوم لدى أهل العلم أن الأحدية غير قابل للظهور، فلم يكن يعرف أحد الله سبحانه وتعالى كما جاء في الحديث القدسي: كنت كنزا مخفيا. فعندما أراد رب العزة سبحانه وتعالى الظهور أبطل الأحدية وأظهر الواحدية. كيف ذلك؟ عندما أراد أن يكون خليفة له، فرب العزة سبحانه وتعالى أخفى الأحدية، لأن عندما نقول الأحد يأتي بعده الاثنين والثلاث، فالأحدية يأتي بعده الاثنين. طيب من الثاني؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك سمي يوم الاثنين بيوم الاثنين، لأنه الثاني بعد الله، الثاني بعد الأحدية، لأنه الثاني بعد الأحدية. فرب العزة سبحانه وتعالى أخرج العدم إلى الوجود، فأبطل الأحدية وأظهر الواحدية. الله أحد، حتى يتجلى نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكما جاء في الحديث الشريف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نورا بين يدي الله سبحانه وتعالى ب14,000 سنة قبل الخلق. قال صلى الله عليه وسلم: كنت نورا بين يدي الله أذكره
وأقدسه وأمجده ب14,000 سنة قبل خلق المخلوقات. فالرب العزة سبحانه وتعالى أوجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لسببين: سبب الربوبية وسبب الألوهية. السبب الأول للربوبية بأنه خلق الخوالق المخلوقات والعوالم، فمنها الكافر ومنها المؤمن. والسبب الألوهية أن هناك من آمنوا بالله وبرسوله أصبحوا من الخواص فيشملهم الألوهية، لأن الله سبحانه وتعالى إذا نأخذهم بالله وحده سبحانه وتعالى بالألوهية فمن يخالفه لا يطعمه، فمن يخالف ولا يؤمن به لا يوجده لا يطعمه. ولكن الله سبحانه وتعالى لأنه رب يطعم الكافر ويرزق الكافر كما يرزق الإنسان المؤمن. فهذا هو النور المحمدي صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى خلق منه المخلوقات. وهنا نأتي إلى قسم آخر ينقسم النور المحمدي صلى الله عليه وسلم إلى قسمين: منه ظهوره البشري وبعثه بالرسالة، فهذا يشمل خاض فيه العلماء. والنور المحمدي صلى الله عليه وسلم خاض فيه الأولياء والعارفون بالله. لذلك تجد أن العالم كل كلامه ما يتقبله العقل: وكيف أصنع هذا وكيف أفعل هذا. أما العارف بالله الذي يتبحر في الروحانية المحمدية صلى الله عليه وسلم يتبرأ من كل ذلك ويمكن أمره كله إلى الله سبحانه وتعالى. فنحن ندعي محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في باكستان، من أقصى الشرق إلى أقصى الجنوب، من أقصى الشمال إلى أقصى الغرب، الكل يقول لبيك يا رسول الله. الكل ينادي لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله يا رسول الله يا رسول الله. طيب، إن كنت تدعي محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ماذا أعددت للقائه؟ ماذا في جعبتك للقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ماذا جهزت له؟ فأنت بإذن الله سبحانه وتعالى ستلتقي به يوم القيامة. هذا إن كنت غافلا في الدنيا وتنسى قوله تعالى: واعلموا أن فيكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم موجود بروحانيته معنا لا كبشريته. فبشريته إنك ميت، ولكن الله سبحانه وتعالى بمجرد انتقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى اختفى عن ظاهر الأعين البشرية لنقل الأشباح. فبمجرد انتقاله الله سبحانه وتعالى رد إليه كاملا مكملا. والدليل على ذلك حديث سيدنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة الإسراء والمعراج عندما قال: رأيت أخي موسى قائما يصلي في قبره، أيهما أفضل؟ رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم الذي هو بالأصل أبو الأنبياء. بالأصل محمد صلى الله عليه وسلم أبو الأنبياء من آدم إلى آخره. لا شك في ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حي حياة برزخية. طب نرجع إلى أنفسنا نحن أهل
الغفلة. ماذا أعددت للقاء رسول الله؟ أنا أسمع كثيرا وأنا منهم، وفي كل مكان أقول لبيك لبيك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنتم تقولون لبيك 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 يا معروف أن هناك عرب وعجم، فنحن العرب ولا نتفاضل عليكم، التفاضل بالتقوى والقرب من الله، وأنتم العجم أي لسانكم